اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض ووضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان لا بشيء من نعمتك ربنا نكذب خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان لا بشيء من نعمتك ربك
ربنا نكذب. رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان. لا بشيء لائك ربنا نكذب. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا ويان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لا بشيء من آلاء ربنا نكذب. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لا بشيء من آلائك ربنا نكذب. وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. لا بشيء متك ربنا نكذب. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. اللهم صل على محمد وآل محمد.